بصح. ولكن لك واحد امير ولد شوفي شوفي، لا اي شوفي شوفي مايا، شوفي، عرفتي علاش انا كنت شتي علاش كيمشيو الدريات فابور؟ كتقولك ما عرفتش اختي، انا كان كيسحب لي امير، الامير بن كلبون بن خريان. ناري، كنقرا les commentaires كيقتلوا بالضحك. امير التقابي. دابا هما كيديروا هكا مع بعضياتهم، فهمتي؟ اللي كيجي في الاخرى مع نمرة الاخر، اللي كيجي في كيقول الامير باش انت تولي ناري هضر معايا الامير، ناري امير. ولكن شوفي شوفي مايا، اسمعي نقول لك، دابا هما واحد النهار parmi دوك النهارات كان كيهضر معايا وقال لي انا في ال resto الفلاني كنتعشاو فيه، ياك؟ من بعد من اي ولا راه كنهضر معاك بصح، اسمعيني، après من بعد انا هذيك البلاصة كنمشي ليها، ياك؟ المهم هضره كتجيب هضره، après عرفت ان ولا المهم سمعت par coïncidence que راه الاخرين هذوك الناس راه ما جايينش حيت ما عيطوش باش يريزيرفيو، حيت ما فاش كنكونوا جايين راه ils réservent. فهمتيني شنو قلت لك ولا نعاود نشرح لك؟ فهمتيني؟ اه، يلا. زعما je me suis dit peut-être que c'est vrai، parce que انت قلتي لي لا راه يمكن كيقولوا هكذاك راه غير كذوب، ما يمكنش هو يكون خارج بوحدو، ما يمكنش هادشي اللي كتقولي. mais انا قلت يمكن زعما فهمتي في داك ال resto هما ما عارفينش شنو طاري، علاش غادي يقولوا؟ انا زعما عندي la certitude، بلا ما ندخل في détails بزاف، انهم كي parlaient de هادوك الناس، هذاك le groupe هذاك. مسكين. امير غيخرج يصيد في الزنقة على رجليه، غيقطع عندك وغيجي عندك يقول لك السلام، عطيني مرتك. انا ما قلت هابطين الكافي في العشيه. انا ما قلت لك جا عندي déjà. ما انت مشيتي عنده؟ ماشي، لا ماشي هو اللي جا، ماشي هو اللي جا عندي، justement قلت لك جا واحد اخر من هذيك الرفقة اللي كانت جاية معاه. والامراء غيهبطوا للقهاوي العاديين، ياك؟ القهوة واعرة classe غيهبط لها امير. فين كيمشيو هما؟ ما فراسكش القصوره اللي عندهم في الرباط وفي بعض المناطق فوق بوسكوره؟ علاش لا فراسك؟ واش عارفه دابا انا ما شوفي، بغيت غير نقول لك. اسمعي اسمعي، قولي قولي قولي، كتسمعي. لكن لا دابا حيت قلتي واش ما فراسكش القصوره اللي عندهم وهذا الشيء.